لا دلالة إلا بإرادة. المقصود من ذلك هو الدلالة التصديقية وليس الدلالة التصورية. فالدلالة التصورية لا تتوقف على الإرادة. نعم، الدلالة التصديقية تتوقف دائما على الإرادة. ومن هنا قد يستشكل مستشكل فيقول: ننقض عليكم ببعض الموارد التي توجد فيها دلالة تصديقية ولكن لا توجد فيها إرادة، فكيف تقولون الدلالة التصديقية تتبع دائما الإرادة مع أنه في بعض الموارد توجد دلالة تصديقية ولكن لا توجد إرادة؟ ويذكر المستشكل 3 موارد. المورد الأول للنقض هو في موارد خطأ المتكلم. لو أراد أن يقول اضرب زيدا فاشتبه وأخطأ وقال بكرا مكان زيد، والسامع حينما سمع اضرب بكرا صدق وحكم بأن المتكلم أراد ضرب بكر فضرب المسكين بكر. فهنا توجد دلالة تصديقية وتصديق وحكم من قبل السامع أو لا يوجد؟ السامع صدق وحكم ونفذ، ولكن توجد إرادة لضرب بكر أو لا توجد إرادة؟ لا توجد إرادة. إذن توجد دلالة تصديقية ولا توجد إرادة، لأن المتكلم أراد ضرب زيد ولم يرد ضرب عمرو أو ضرب بكر. فالسامع حصلت عنده دلالة تصديقية لضرب بكر، بينما هذه الدلالة التصديقية غير مرادة من قبل المتكلم. هذا المورد الأول. المورد الثاني للنقض في موارد خطأ السامع. لو قصد المتكلم وأراد مضمونا معينا ولكن السامع خطأ واشتباها فهم مضمونا آخر، فلو قال المتكلم اضرب زيدا وكان قصده وإرادته من الأمر هي التهديد، يعني قاعد يهدد يقول له اضرب زيدا، يعني إذا ضرب زيد سأعاقبك، تهديد. فجاء بصيغة الأمر وقصده التهديد، ولكن السامع صدق وحصلت عنده دلالة تصديقية على أن المقصود من الأمر هو شنو؟ الطلب الحقيقي. فهنا حصلت لدى السامع دلالة تصديقية وتصديق وحكم بمن؟ بالأمر الحقيقي بداعي البعث والتحريك، ولكن إرادة المتكلم تعلقت بالتهديد وليس بالأمر الحقيقي. فهنا توجد دلالة تصديقية لكن لا توجد إرادة، لأن المتكلم لم يرد البعث والتحريك،
بينما السامع صدق بالبعث والتحريك. هذا المورد الثاني. المورد الثالث: لو كان قصد المتكلم وإرادته تعلقت باللفظ فقط وفقط، أراد أن يصلح اللفظ أو أن يخرج الحروف من مخارجها، فقال اضرب زيدا، ويريد أن يتمرن على إخراج مثلا حرف الضاد أو حرف الزاي، أراد أن يتمرن على اللفظ، ولا توجد إرادة من قبل المتكلم علما للمعنى، ولكن السامع فهمه خطأ، فتصور أن هذا المتكلم يريد ضرب زيد حقيقة، وتولد تصديق وجزم ودلالة تصديقية عند السامع. تولدت على شنو؟ على المعنى، بينما المتكلم لم يرد إلا اللفظ، أصلا لا قصد لديه ولا إرادة لديه إلى المعنى أصلا. فهنا توجد أيضا إرادة، توجد دلالة تصديقية، ولكن لا توجد إرادة. والنتيجة إذن كيف تقولون الدلالة التصديقية تتوقف دائما على الإرادة، بينما في هذه الموارد الثلاثة حصل الانفكاك، وجدت الدلالة التصديقية بدون إرادة؟ هذا ما يقوله المستشكل. المصنف قدس سره يجيب فيقول: في هذه الموارد الثلاثة نسلم ونتفق معكم في أنه لا توجد إرادة، أصلا إرادة ماكو، ولكن من قال لكم بوجود الدلالة التصديقية؟ كلا، في هذه الموارد التي لا توجد فيها إرادة أصلا لا توجد فيها دلالة، وما وجد في ذهن السامع مجرد أوهام وخيالات وخطأ واشتباه وجهل. هو يتصور أن هذه الدلالة مرادة من قبل المتكلم، لكن المتكلم لا يريدها، فهو خطأ واشتباه يتصور وجود الدلالة التصديقية، أصلا الدلالة التصديقية غير موجودة، وإنما هذا خطأ واشتباه من قبل السامع. فكما أنه لا توجد إرادة، إضافة إلى ذلك لا توجد دلالة، وهذا لا يعتبر نقضا على قولنا لا دلالة بدون إرادة، لا، هنا ما زال ماكو إرادة، إذا ماكو دلالة، وهذا ليس نقضا علينا، فقولنا لا دلالة إلا بإرادة تبقى صحيحة هذه القضية ولا إشكال فيها. ثم في الأخير الأخون قدس سره يقسم بروحه وعمره، يقول لعمري أن ما أراده العلمان من قولهم لا دلالة بدون إرادة واضح جدا أن مقصودهم الدلالة التصديقية، أما حمل كلامهم على الدلالة التصورية هذا لا يصدر من إنسان يعني فاضل، فضلا عن صاحب الفصول الذي هو علم في التحقيق والتدقيق. والنتيجة التي نتوصل إليها في النهاية أن الألفاظ موضوعة لذوات المعاني
لا بشرط الإرادة، والمشروط بالإرادة هو الدلالة التصديقية. قال: إن قلت على هذا، يعني شنو على هذا؟ يعني على القول بأن الدلالة التصديقية تابعة للإرادة، نورد عليكم بعض الموارد النقضية. على هذا يلزم، قلنا كم مورد؟ 3 موارد. المورد الأول: يلزم أن لا يكون هناك دلالة عند الخطأ. حينما يقول اضرب بكرا وهو يريد زيد، فالدلالة هنا موجودة مع أن الإرادة ما موجودة. فلو كانت الدلالة تتوقف على الإرادة لما وجدت الدلالة هنا، بينما الدلالة موجودة هنا. يقول المستشكل: يلزم أن لا يكون هناك دلالة عند الخطأ مع أنها موجودة بدون إرادة. المورد الثاني: والقطع بما ليس بمراد أو بما ليس مرادا، كما لو أراد التهديد لكن السامع قطع بالأمر الحقيقي الناشئ من البعث والتحريك أو بقصد البعث والتحريك. فهنا إذا نمشي بقاعدة لا دلالة بدون إرادة، فهنا توجد دلالة أو لا توجد؟ لا توجد. لكنه مع ذلك هنا توجد، مع أن الإرادة غير موجودة، الدلالة موجودة. أو المورد الثالث: أو الاعتقاد بإرادة شيء ولم يكن له من اللفظ مراد. يعني المتكلم ليس له مقصد وليس له مراد من اللفظ، وإنما غاية ما يريده هو اللفظ، لكن السامع توهم أمرا لا يريده المتكلم، فهنا توجد دلالة لكن مع ذلك لا يوجد إرادة. هاي 3 موارد للناقض. الجواب: قلت نعم، لا يكون حينئذ دلالة. يعني هاي الموارد التي ليس فيها إرادة أصلا لا توجد فيها دلالة. من قال لكم أن فيها دلالة؟ لأن الموجود هو جهل واشتباه وخطأ، بل يكون هناك جهالة وضلالة يحسبها الجاهل دلالة، وإلا هي ليست دلالة. والنتيجة إذن يوجد انفكاك أو لا يوجد بين الدلالة والإرادة؟ الدلالة التصديقية لا يوجد انفكاك. هنا لا توجد إرادة فلا توجد دلالة. ولعمري ما أفاده العلمان الطوسي وابن سينا من التبعية، يعني تبعية الدلالة للإرادة على ما بيناه، اللي هو شنو ما بيناه؟ أن المراد والدلالة التصديقية وليس التطورية، واضح لا محيص عنه، ولا يكاد ينقضي تعجبي كيف رضي المتوهم اللي هو صاحب الفصول أن يجعل كلامهما ناظرا إلى ما لا ينبغي صدوره عن فاضل، اللي هو شنو؟ ما لا ينبغي، وهو إرجاع العبارة علما للدلالة التصورية، وأن الدلالة التصورية تتوقف على الإرادة. يقول هذا لا ينبغي صدوره عن فاضل، فضلا عن من هو علم في التحقيق والتدقيق وهو صاحب الفصول. السادس، الأمر السادس من المقدمة هو وضع المركبات والهيئات التركيبية. مقدمة: الغرض الأساسي من الواضع هو التوصل إلى الإفادة والإفهام، وكذلك غرض المستعمل حينما يستعمل الكلمات، فغرضه التعبير عما في ضميره وإفهامه وإيصاله إلى الآخرين. هذا هو القصد
من الوضع والاستعمال الغرض الأساسي هو شنو؟ إفهام وإيصال ما في الضمير إلى الآخرين. والإفهام له نوعان من الطرق. النوع الأول طرق الإفهام غير المتعارفة كالوحي والإلهام التي هي مختصة ببعض الأشخاص، ولا كلام لنا فعلا في ذلك. النوع الثاني طرق الإفهام المتعارفة التي هي طرق عامة وليست خاصة، وهي طرق متنوعة، لأن الإفهام تارة يكون عن طريق الإشارة، وتارة يكون الإفهام عن طريق إحضار العين الخارجية، وثالثة يكون عن طريق الكتابة، ورابعة يكون عن طريق الإشارة والتلفظ، إشارة زائدا التلفظ كأسماء الإشارة كما تقدم، وخامسة يكون الإفهام عن طريق التلفظ فقط وفقط. ولا شك ولا شبهة أن هذه الطريقة وهي طريقة الألفاظ هي أوسعها وأعمها فائدة. أوسع طرق الإفهام والتواصل مع الآخرين هي طريقة الألفاظ، إذ أن الله سبحانه وتعالى قد حظى الإنسان وأكرمه بهذه النعمة العظيمة، وهي نعمة اللسان التي هي أفضل شيء في الإنسان إن صانها، وتدخله الجنة وتوصله إلى أعلى عليين. وأرذل شيء في الإنسان إن لم يصنها وتوصله إلى سقر هو لسان الإنسان. المهم، فهذه نعمة عظيمة أنعم الله بها على الإنسان، وهي نعمة التلفظ والتكلم، لأن الطرق الأخرى محدودة، إحضار العين الخارجية، الكتابة، غير ذلك الإشارة محدودة، لكن التلفظ ليس محدودا. والألفاظ المفيدة على نوعين: ألفاظ مفردة وألفاظ مركبة. إذن عندنا ألفاظ مفردة وألفاظ مركبة. نأتي إلى الألفاظ المفردة. والألفاظ المفردة على نوعين: جوامد ومشتقات. أما الجوامد فككلمة زيد أو كلمة حجر، وهذه المفردات الجوامد موضوعة بوضع واحد بمادتها وهيئتها. كلمة زيد موضوعة بمادتها من الحروف الزاي والياء والدال، والهيئة التركيبية الخاصة إلها، الهيئة الخاصة موضوعة بوضع واحد لمعنى زيد. ولا يوجد عندنا وضعان، ما عندنا وضعان، وضع علم للهيئة والمادة. أما المشتقات كقوله ضارب، فالمشتقات
تشتمل على مادة وعلى هيئة، فمادتها موضوعة بوضعين: مادة اللي هي مادة الضرب، الضاد والراء والباء، وهيئتها اللي هي ضارب، صيغة فاعل تدل على صدور الحدث من فاعله في ضمن أي مادة كان، ضارب، قارئ، شارب، آكل، كاتب. فهي موضوعة بوضعين: وضع للمادة ووضع للهيئة. والجوامد التي موضوعة بوضع واحد وضعها من باب الوضع الشخصي، إذ تقدم في الأمر الثالث أننا فرقنا بين الوضع الشخصي والوضع النوعي. قدم هذا في الأمر الثالث. الجوامد وضعها من الوضع الشخصي. أما المشتقات فقد وقع الخلاف فيها أنها من الوضع الشخصي أو من الوضع النوعي، وإن كان يظهر من عبارة الآخوندي هنا أنها من الوضع الشخصي وليس من الوضع النوعي. هذا بالنسبة للمفردات. أما المركبات فهي أيضا على نوعين: إما مركبات تامة وإما مركبات ناقصة. والمركب التام هو ما يحسن السكوت عليه، والمركب الناقص هو ما لا يحسن السكوت عليه. والمركب التام على نوعين: مركب إنشائي وهو ما لا يمكن ولا يصح وصفه بالصدق أو الكذب وليس له ما بإزاء في الخارج كالاستفهام والأمر وغير ذلك. والمركب الإخباري الذي يمكن أن يوصف بالصدق والكذب. وكل منهما، يعني المركب التام الإنشائي والمركب التام الإخباري، كل منهما على أنواع، فقد تكون الجملة اسمية وقد تكون الجملة فعلية، قد تكون الجملة حملية وقد تكون شرطية، وهكذا. إذا اتضح ذلك، هذا كله كمقدمة. بعد بيان هذه المقدمة نأتي ونقول: في خصوص المركبات، في خصوص المركبات يمكن أن نتصور 3 أنواع من الوضع. يعني حينما نقول زيد قائم أو ضرب زيد عمرا، يمكن أن نتصور 3 أنواع من الوضع. النوع الأول: الوضع للمفردات. فزيد قائم مفرداته ما هي؟ كلمة زيد، وكلمة زيد موضوعة بوضع خاص لمعناها، وكلمة قائم أيضا موضوعة بوضع لمعناها. فأول وضع في المركبات هو وضع لمن؟ المفردات كلا على حدة، كل مفردة هي موضوعة بوضعين، فزيد موضوع بوضع وقائم موضوع بوضع. وهكذا العلامات الإعرابية كالضمة والفتحة والكسرة، يعني الرفع والنصب والجر، حيث إن الرفع موضوع مثلا للدلالة على الابتداء أو على الفاعلية، والنصب موضوع للدلالة على المفعولية، وهكذا. طبعا وإن كان مشهور النحويين
يرى أن هذه الحركات الإعرابية مجرد علامات وغير موضوعة لمعنى، لكن الظاهر من عبارة الأخذ أنها موضوعة لمعنى. إذن الوضع الأول علما، الوضع الأول وضع للمفردات اللي هي شنو المفردات؟ المبتدأ والخبر والعلامات الإعرابية وهكذا. الوضع الثاني الوضع للمركب أو الهيئة التركيبية، حيث إن قولنا زيد على حدة وقائم على حدة يختلف عن قولنا زيد قائم، فإن هذه الهيئة التركيبية تدل على النسبة والربط التي هي معنى حرفي، وهي نسبة القيام لزيد. فهذه الهيئة التركيبية من المبتدأ والخبر موضوعة للدلالة على النسبة، أي نسبة الخبر علما للمبتدأ، وهذه لا نستفيدها من المفردات فقط، وإنما نستفيدها من الهيئة التركيبية. إذن يوجد وضع آخر علما للهيئة، وإن كانت النسب التي تدل عليها الهيئة متنوعة ومتعددة. ففي قولنا ضرب زيد عمرا توجد نسبتان، مثلا النسبة الصدورية وهي نسبة الضرب إلى الفاعل إلى زيد، أي أن هذا الفعل صدر منه، هذه تسمى نسبة صدورية. النسبة الثانية هي النسبة الوقوعية، أي أن هذا الضرب الذي صدر من زيد وقع على عامر، هذه نسبة أخرى غير النسبة الأولى. وهكذا في القضية الحملية زيد قائم، فالنسبة هي نسبة ثبوت شيء لشيء. وفي السالبة زيد ليس قائما، هي نسبة شنو؟ انتفاء شيء عن شيء. وفي الشرطية المتصلة تدل على الاتصال، في المنفصلة تدل على الانفصال، وهكذا النسب عديدة. هذا هو الوضع الثاني. إذن الوضع الأول للمفردات بما هي مفردات، الوضع الثاني علما للهيئة التركيبية. الوضع الثالث هو الوضع للمجموع. يعني يا مجموع المفردات زائدا الهيئة التركيبية، يعني وضع ثالث للمجموع غير الوضع للمفردات وغير الوضع للهيئة، بل مجموع المفردات والهيئة. هل يوجد هكذا نوع من الوضع أو لا يوجد؟ يقول الآخوند الخراساني قدس سره لا يوجد هكذا نوع من الوضع، ويستدل على ذلك بدليلين. الدليل الأول: هكذا نوع من الوضع لغوي لا قائل منه. لماذا؟ لأن الوضع الأول للمفردات والوضع الثاني للهيئة التركيبية يفي بالمقصود من الوضع، اللي هو شنو المقصود من الوضع؟ وهو الإفهام وإيصال المقاصد إلى السامعين. وضع المفردات ووضع الهيئة التركيبية كاف في إيصال المقاصد إلى السامعين، ولا نحتاج إلى الوضع الثالث لإفهام المقاصد للآخرين. وإذا كنا لا نحتاج إليه فهو لغو لا فائدة منه، واللغو لا يصدر من العاقل. هذا الدليل الأول.
الدليل الثاني على بطلان الوضع من النوع الثالث. الدليل الثاني: إذا افترضنا وجود الوضع الثالث، فهل هو وضع لنفس المعنى في الوضع الأول والثاني، أم وضع لمعنى آخر غير المستفاد من الوضع الأول والثاني؟ أمامك خياران لا ثالث لهما. إما تقول الوضع الثالث الموضوع له هو نفس المعنى الموضوع له في الوضع الأول والوضع الثاني، وإما أن تقول لا، هو معنى آخر. إن قلت الموضوع له بالوضع الثالث هو عين الموضوع له بالوضع الأول والثاني، فيلزم من ذلك حضور المعنى مرتين إلى الذهن. المعنى يحضر المرة الأولى بسبب شنو؟ الوضع الثاني والأول، ثم شنو؟ يحضر بسبب المجموع. وهذا باطل بالوجدان، لأننا حينما نسمع زيد قائم لا يحضر المعنى إلى الذهن إلا مرة واحدة. أما إذا قلت لا، هو وضع علما لمعنى آخر غير هذا المعنى، نقول ما هو ذلك المعنى الآخر؟ لا نتعقله، ليس موجودا. نحن حينما نسمع زيد قائم لا نفهم معنى آخر غير ما نفهمه من المفردات والهيئة التركيبية، إذ لا يوجد معنى آخر. إذن الوضع الثالث غير صحيح وغير متحقق. قال السادس: لا وجه لتوهم وضع للمركبات، اللي هي وضع الوضع الثالث. يقول لا وجه لتوهم وجود وضع ثالث للمركبات غير وضع المفردات والهيئة التركيبية. لماذا؟ يقول ضرورة، طبعا المفردات قلنا الكلمات والأجزاء اللي تتركب من الكلمات والعلامات الإعرابية. ضرورة عدم الحاجة إليه علما الوضع الثالث فيكون لغوا. هذا الدليل الأول على بطلان الوضع الثالث. سؤال: لماذا لا نحتاج إلى الوضع الثالث؟ قال: بعد وضعها، وضع من المفردات بموادها، يعني مواد من مواد المفردات. طبعا ثم بعد ذلك يقول وبهيئاتها. الآن احنا نتكلم عن بموادها، بعدين راح يحكي عن بهيئاتها. بعد وضع المفردات بموادها، اللي هي كلمة زيد مثلا وحرف الزاي والياء والدال والعلامة الإعرابية وكذا، هاي التركيبة الخاصة بالمفردات. بموادها في مثل زيد قائم وضرب عمرو بكرا. هذا المثالين خليهم بين قوسين حتى العبارة تستقيم عندك. بعد وضعها بموادها شخصيا، لأن صفة شخصيا إما ترجع لوضع المواد. الوضع هنا نوعي أم شخصي؟ شخصي، لأن الوضع للمواد قلنا وضع شخصي. زين شنو مثالين؟ ضرب لك مثالين في مثل زيد قائم وضرب عمرو بكرا، فإن المفردات بموادها موضوعة بالوضع الشخصي. وبهيئاتها، هيئات هذه المفردات يعني بعد وضعها في تلك المواد الخاصة، وهيئاتها يعني هيئات هذه المواد، هيئة زيد، هيئة قائم إلى آخره. طبعا شو نضيف لها؟ نضيف لها العلامات الإعرابية من الضمة والفتحة والكسرة وغير ذلك. هذا وضع نوعي لو شخصي؟ هذا نوعي.
لأن الرفع مثلا علامة الابتداء ما مختص بكلمة بعينها، أي كلمة وقعت في الابتداء الرفع يدل على كونها مبتدئ مثلا. لذلك يقول وبهيئاتها، أم خليهم بين قوسين افتح قوس، المخصوصة، هيئات المخصوصة من خصوص إعرابها، يعني حركات الإعرابية الرفع والنصب والجر نوعيا، هاي نوعيا ترجع لنا وضعها بهيئاتها، وضع نوعي. ومنها يعني ومن تلك الهيئات المخصوصة خصوص هيئات المركبات، يعني الهيئة التركيبية اللي هذا يا وضع راح يصير عندنا، اللي لحد الآن تكلمنا عن الوضع الأول، الآن نزلنا الوضع الثاني. ومنها خصوص هيئات المركبات الموضوعة لخصوصيات النسب والإضافات، اللي يعني نسب بالنسبة النسبة الفاعلية الصدورية، والنسبة الوقوعية، ونسبة ثبوت شيء لشيء، النسب المتعددة طبعا، وما يلحقها من إضافات، اللي مثلا يقولون تقديم ما حقه التأخير يدل على الحصر مثلا، وهكذا من ما يتعلق بالهيئات بمزاياها الخاصة، اللي شنو مزاياها الخاصة؟ من تأكيد وحصر وغيرهما. وهذا الوضع وضع نوعي أم وضع شخصي؟ وضع نوعي. مثلا في قضية الحصر، ما إذا قدمنا الخبر على المبتدأ دلت الجملة على الحصر مثلا، وهكذا زين. وهكذا مثلا في القضية الحملية، زيد قائم، الهيئة التركيبية من موضوعة؟ الهيئة التركيبية موضوعة لثبوت شيء لشيء، لكن هذا الوضع شخصي بزيد والقيام أم نوعي؟ نوعي، زيد قائم، عمرو عالم، المهم هو ثبوت شيء لشيء، فهو وضع نوعي وليس وضعا شخصيا. بداهته هاي تتمة للدليل الأول على بطلان الوضع الثالث، لأن الوضع الثالث ايش قلنا؟ لغو. ليش لغو؟ هو بالبداية قال ضرورة عدم الحاجة إليه. لماذا لا نحتاج إليه؟ قال بداهته أن وضعها يعني وضع المركبات كذلك يعني بموادها وهيئاتها، يعني بالوضع الأول والوضع الثاني واف بتمام المقصود منها، اللي هو شنو المقصود منها؟ وهو إفهام الآخرين كما لا يخفى. وضع المركبات بالوضع الأول للمفردات والوضع الثاني للهيئة التركيبية يفي بالمراد والمقصود، ولا نحتاج إلى الوضع الثالث، من غير حاجة إلى وضع آخر للمركبات بجملتها. يعني شنو بجملتها؟ يعني بمجموعها من مادة وهيئة، اللي هو الوضع الثالث. الدليل الثاني على بطلانه مع استلزامه، استلزام من؟ الوضع الثالث اللي هو لمجموع المادة والهيئة، ماذا يستلزم؟ مع استلزامه الدلالة على المعنى مرتين. انت ضيف كلمة مرتين، طبعا هذا على فرض شنو؟ على فرض أن الوضع الثالث وضع لنفس المعنى الذي وضعت له المركبات بموادها وهيئاتها. إذا كان نفس المعنى فراح يلزم أن المعنى يأتي إلى الذهن مرتين، مع استلزامه الدلالة على المعنى مرتين، وهو خلاف الوجدان. تارة بملاحظة وضع نفسها، نفس المركبات بموادها وهيئاتها، اللي هذا يا وضع الوضع الأول والثاني، مركبات بموادها الوضع الأول، بهيئاتها الوضع الثاني، فيدل على المعنى. إذن يحضر المعنى أولا، وأخرى يحضر المعنى مرة أخرى بمن؟ بملاحظة وضع مفرداتها، يعني مفردات من؟ المركبات.
يعني ايش راح يصير؟ المفردات تحضر المعنى إلى الذهن، ثم الوضع العام الثالث للهيئة زائد المفردات أيضا يؤدي إلى إحضار المعنى. فإحضار المعنى بالمفردات بوضعها الأول، وإحضار المعنى بالمفردات والهيئة اللي هو الوضع الثالث، فيكون إحضار للمعنى مرتين، وهذا باطل بالوجدان. إذا كان باطل بالوجدان، إذا لماذا توهمه البعض؟ لماذا توهم البعض أننا بحاجة إلى وضع ثالث؟ يقول هو لم يتوهمه أحد، أصلا لم نجد شخصا باسمه ورسمه يقول بالحاجة إلى وضع ثالث، بل عبر بعضهم وقال نحتاج إلى وضع جديد للمركبات غير وضع المواد. عبر قال نحتاج إلى وضع جديد للمركبات غير الوضع للمواد، ففهم البعض منه خطأ واشتباها أنه يقصد من وضع المركبات يا الوضع الثالث، بينما المراد من العبارة هو الوضع الثاني. يقول كما أن المركب يحتاج إلى وضع المفردات، كذلك يحتاج إلى وضع الهيئة الدالة على النسبة. ولذلك يقول ولعل المراد من العبارات الموهمة لذلك، لذلك للوضع الثالث. يقول هاي العبارات الموهمة لذلك المراد منها شنو؟ هو وضع الهيئات على حدة غير وضع المواد. وضع الهيئات على حدة الذي هو الوضع الثاني، غير وضع المواد الذي هو الوضع الأول. وليس المراد لا وضعها بجملتها من موادها وهيئتها اللي هو الوضع الثالث، لا وضعها بجملتها على وضع كل منهما. ياهما كل منهما المواد والهيئات، يعني الأول والثاني. يقول لا، المراد هو الثاني وليس شيئا جديدا غير الثاني. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.